وحشتوني جدا من الفيديو اللي فات، وبشكركم على دعمكم الفترة اللي فاتت، واتمنى ان شاء الله الدعم ده يستمر الفترة اللي جاية. وما تنسوش بقى تعملوا لنا لايك وكومنت وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم الفيديوهات اللي جاية ان شاء الله. النهارده انا هدردش معاكم عن موضوع مهم جدا مفيش حد بياخد باله منه، الكحة. انا هتكلم عن الكحة بس من وجهة نظر تانية خالص. انا ماليش علاقة دلوقتي بالطفل، انا ليا علاقة بالام. لان الام لها دور كبير جدا في ان الكحة بتستمر عند الطفل لفترة كبيرة، ولها دور كمان ان الكحة ما بتخفش بسهولة، وان الطفل ما بيعرفش ياخد نفسه كويس. ازاي؟ تابعوني لنهاية الفيديو ده. لو في طفل رضيع عنده كحة، ايا كانت بقى، كحة ناشفة، كحة ببلغم، هل حساسية صدر، ايا كان نوع الكحة، حتى لو التهاب حنجري كمان، فانا بطلب من الام حاجتين اساسيتين. اول حاجة بعد اذن حضرتك، يا ريت لو الطفل بيرضع رضاعة طبيعية يا ريت نقلل وقت الرضاعة. يعني انا مش عايز الطفل يشبع، لان الطفل لو شبع ومعدته اتملت لغاية هنا كده مش هيعرف ياخد نفسه كويس. تمام؟ فمثلا لو حضرتك بترضعي الطفل في المرة متعودة مثلا 10 دقايق، يا ريت نخليهم 7 دقايق بس. نعوض ده ازاي؟ ان احنا نزود عدد مرات الرضاعة. الحاجة التانية المهمة جدا، تنظمي الرضاعات وهو عيان. يعني قصة ان هو بيرضع كل نص ساعة رضاعة طبيعية، لا مش صح. المفروض تنظمي الرضاعة على الاقل كل ساعتين، كل ساعتين. النقطة التانية المهمة جدا جدا بالنسبة للأكل، حضرتك ما تنسيش ان الطفل بيتغذى عن طريق سيادتك. يعني لو انت بتاكل اي اكل ايا كان هو ايه، فاكيد هينزل للطفل في اللبن. زي الموز، زي الفراولة، زي الشوكولاتة، زي السمك، زي البيض، زي المانجا. الحاجات دي كلها لو طفلك بيكح استأذنك بعد اذن حضرتك يا ريت بلاش تاكليهم على الاقل من اسبوع ل10 ايام طول فترة الكحة عند الطفل. تمام؟ كمان بلاش الله يكرمك بس تعرضيه الرضيع لبرفانات، دخان، تراب، لا بلاش. يعني لو حضرتك مثلا بتستخدمي برفيوم بلاش، تمنعيه بس والطفل بيكح عشان صدره ما يبوظش اكتر. كمان ما يتعرضش لدخان، يعني يا ريت بلاش حد يدخن جنبه. يا ريت ما يشمش حاجه مثلا في المطبخ وانت بتحمري مثلا حاجه او بتحطي توابل او حاجات زي كده. برضو ما تقفيش بيه في شباك او بلكونه او حاجات زي كده، ده برضو هيساعد ان الدنيا تتحسن بشكل اسرع. تمام؟ طيب بالنسبه للطفل الكبير برضو يا ريت ما يشبعش، يعني ياخد عدد وجبات كتير بس بكميات قليله. تمام؟ دي بس كانت نقطتين مهمين جدا عن الطفل اللي بيكح. حبيت بس انبه الام عنهم. يا ريت تكونوا استفدتوا من الفيديو ده، ولو هو عجبكم يا ريت بقى حضراتكم تعملوا لنا لايك وشير، تدعمونا باشتراك في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. لو في اي سؤال سيبولي تحت في الكومنتات وانا ان شاء الله هرد على كل الاسئله. بشكركم جزيلا واتمنى ان اكون ما طولتش على حضراتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.